بنشوف بنشوف. في جميعا هون، جميعنا هون. شو هي marry me؟ شو هي marry me؟ فهمت هاي. يلا تعال. كيف ايطاليا؟ مش الحال؟ انبسطتي؟ انبسطتي؟ حلو؟ شو؟ شو قلت لي انبسطتي؟ شو ال classe يا جورج؟ ها؟ حلو لبسك. شو ال classe؟ ميرسي كلكم ذوق، ميرسي. أول مرة أشوفك هيك. رايح أشوف بس بدنا هيك شغلة صغيرة. كهوة. أول شيء شفنا الصورة حقتك دي. ياي قلت اي شو هالصورة؟ شو هالصورة؟ شو هالصورة؟ عم شفتوها؟ شفناها. شفنا اليوم أنا كمان. ايه أكيد. عرفت؟ والنسر. أنا بس بدي أقول لكم مثل العادة، ما تزعلوني منكم، كسروا الدنيا. معزوم على زواج ما ابغى اتاخر. بس بدك تكون مغير تيابك دكتور معي، ما تزعل مني. الطريق، البس الطريق. لا انا عندي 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 تياب، عندي هدوم، عندي تياب زيادة. يعني لا يلا bye bye. فسروا لي كل شيء، فسروا لي، فسروا لي. طلعت بسمه وش ممكن يلبس الكوت. okay يا ربنا لا ابدا والله العظيم، ده انا اكتر واحدة بالذات. لا انا عم بقول لك زعلي شوي. في حد يعني خد عني فكرك ولا انت بس اللي هو بيقول لك اقبل اقبل اقبل. اكيد كلهم بوافقوا. لا والله لا. انا بشرطي كلهم بوافقوا. لا والله. طب اسالهم. لا اسالوا بعض بعدين. والله اسالهم. انا اساليهم، انا بشرطي كلهم بوافقوا. زعلي شوي على الارض. زعلي شوي على الارض، هي عم ترشرش كثير عالية. زعلي شوي على الارض صدقيني. والله لا. خدي هالنصيحة مني. خذي النصيحة، قول له نصيحة مني وكيف البحر بيقولوا نصيحة. بس عشان أنا مش كده فعلا. okay انزلي شوي على الأرض. Alright؟ يلا شباب كسروا الدنيا بال prime. okay سيلفستر ستالون. كسروا الدنيا بال prime. اسمعني. واحد.